Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allahu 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 samad, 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 Allahu samad. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمات والمسلمين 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 والمسلمات
والمسلمين والمسلمات والمسلمات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإطرته بعدد كل لك الصبر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإطرته بعدد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وإطرته بعدد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث آمين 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 اللهم آمين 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 يا جلال والإكرام يا صديق الصغير والطلابين آمين. أبو فرجد المكرمين المروان الموهومين ومجيب الدعاء المصطرين وكاشف الكرب يا إلى العالمين آمين آمين متروك بكار كل حاجة آمين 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 اللهم آمين كل حاجة يا مخرج اسمي يا مخرج اسمي يا مخرج اسمي
अल्लाह तमाम जमात को के दाखिल अल्लाहुम्मा आमीन आमीन अल्लाह ताला तो बनी रहमत बरकत इंतजाम का आमीन आमीन हमारे मस्जिद आपको भी शौक से दाखिल आमीन मेरे अब्बा अम्मा को भी शौक से दाखिल आमीन अल्लाह ताला बने नमाज पढ़ने नमाज पढ़ने मजदूर का आमीन जब नमाज करने नमाज पढ़ने की तौफीक अता आमीन ताज़ीम की शरीयत फरमा मोती मान का फरमा आमीन कलमा सिर्फ आमीन आमीन या इलाही शाह बरकत विलायत की जिक्रो फिक्रो खुला तबलीग विद गदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद